السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وليدات، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. اذا في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نتعرفوا على واحد المساله مهمه لجميع الدروس ديال المستوى الثاني بكالوريا المرتبطه بدراسه الدوال كلها كتنبني سادير على باز ديال هذا الدرس هذا. اذا الدرس ديال اليوم ان شاء الله يتعلق بدرس النهايات، سادير تقنيات حساب النهايات، سادير لي ليميت. قبل ما نبداو نتعمقوا في درس النهايات او قبل ما نعرفوا تقنيات حساب النهايات، اولا خاصنا نوقفوا على مساله النهايه. ليميت، اشنو كنقصدوا بالليميت؟ اشنو كنعرفوا على ليميت او منين جاتنا نوسيون ديال لا ليميت؟ دونك بكل بساطه شوف معايا مزيان باش بور اكسبليكي تري بيان لا نوسيون ديال لا ليميت غادي اون كونسيدير واحد لا فونكسيون اف دو اكس. اون كونسيدير هاد لا فونكسيون on considère la fonction f telle que f de x égale à x sur x moins 5 le tout au carré. On considère la fonction f. On sait d'après l'écriture ce que le domaine de définition de la fonction اللي عندنا هنايا يعني مجموع التعريف ديالها هو r محرومه من 5. r محرومه من 5. جيد. اذا لاحظتي معايا الا قلنا حسب لينا الصوره مثلا ديال 10 اشنو غادي نلقاو؟ ان اف ديال 10 ايكال 10 على 10 ناقص 5 الكل اس 2. بيان سور الا حسبناها بآلة حاسبه غادي تعطينا تقريبا 0.4 0.4. الا قرر دابا بعدنا شويه على 5 ياك بعدنا شويه اجي نقربوا ناخذوا 4 اف دو 4 est égal à 4 toujours en place هنا sur 4 moins 5 le tout au carré. C'est-à-dire que 4 sur moins 1 le tout au carré c'est égal à 4. إلا جينا حسبنا l'image de 5 on trouve f de 5 est égal à 5 sur 5 moins 5 le tout au carré. C'est-à-dire que 5 sur 0. اشنو عطاتني هنايا 5 على 0. اشنو كنقصد ب 5 على 0؟ 5 على 0 هي بالنسبه لينا هنايا انتردي ماتيماتيك يعني بوين ستوب، يعني شي حاجه اللي ماشي منطقيه، سيدير كلكو شوز اي لوجيك. متفقين؟ يعني 5 على 0 هذه لي با ديفيني في لي مات. اذا هنا عندنا مشكل كنلاحظوا، شوف معايا مزيان، وهذا الشيء وارد. علاش؟ لان بكل بساطه ان 5 لا ينتمي الى مجموعه التعريف بكل بساطه، ولكن علماء الرياضيات ما كيتوقفوش على هذا الحد، دائما عندهم واحد الفكر اللي نقدي شويه، بمعنى ان واخا شي حاجه اللي هذه اللي ماشي منطقيه ولكن كيبقاو كيقلبوا اكثر، نسولوا دماغنا. لاحظنا بان اف ديال 5 عطاتنا شي حاجه اللي لوجيك، كنسولوا اشنو غادي يوقع الا خدينا دي فالور بلي بروش او 5، يعني الا خدينا قيم قريبه ل 5 اشنو غادي يوقع؟ بيان سور افيك دي لوجيسيال اشنو كناخذوا؟ مثلا غناخذوا اون كالكيلون ليماج ديال اف ديال 4.99 شحال غادي نلقاو؟ تقريبا غادي نلقاو 490. الا حسبنا الصوره ديال اف ديال 4.999 شحال غادي نلقاو؟ غادي نلقاو 49900 توجور افيك ميم فونكسيون اللي عندنا هنايا. وإلا خدينا لاحظ معايا مزيان اف دو 4.9999 بيان سور غادي نلقاو دي فالور. دونك كل ما ملي كنقول لك 9999 سادير حنا مالنا حنا قرابين للخمسه بزاف، راه كنقربوا لا فالور 5. كل ما قربتي لا فالور دو 5 غادي تلقى دي فالور افيك دي مليون، يعني غتلقى قيم بالملايين. لاحظ هنا 490 هنا 49900 وهنا غاديين كنكبروا غادي وكيكبر داكشي. الوغ كل ما قربنا كل ما خدينا دي فالور بلي بروش كو 5 غادي غنلقاو باننا كناخذوا قيم اللي هي كبيره بزاف. متفقين؟ غنلقاو قيم اللي كبيره بزاف. دونك هذا هو لي ماتيماتيسيان اشنو كيسولوا توجور كنسولوا بيسكو ليماج دو 5 نيكزيست با هنا في هذا لو كا. الوغ كنسولوا على لو كومبورتمون دو لا فونكسيون اف دو اكس كون اكس برون لا فالور بلي بروش كو 5، يعني كنسولوا على اشنو كيوقع للداله. اي حنا عارفين هنا ماشي شي حاجه اللي ماشي منطقيه، ولكن كنسولوا دماغنا اشنو غادي يوقع لهاد الداله هذه الا خدات قيم اللي قريبه من 5. سادير حنا فين كاينين اون اكزيست اون فوازيناج دو 5. اشنو غادي يوقع بجوار 5؟ اشنو غادي يوقع؟ هذا هو السؤال المطروح. كيسكو سي باسي لورسكو اون برون دي فالور بلي بروش كو 5، ماشي لا فالور 5 اكزاكت مي بلي بروش كو 5. وهاد شو لاحظتوا هذا الدليل قدامنا اننا ملي كنقربوا ل5 افيك دي فالور بلي بروش اشنو كنلقاو دي فالور بلي غون. سادير اشنو غادي نبقاو غاديين كل ما قربنا ل5 كون زدنا مازال هنا غادي نلقاو بريسك كنقولوا بريسك لا فالور دو اف دو 5
tend vers l'infini. يعني أن quand x tend vers prend la valeur 5 f de x prend la valeur l'infini. هادشي اللي كيوضح ملي كيكبروا القيم سي اوتوماتيكمون ما كنبقاوش ندويو على لي مليار ولا كندويو على لانفيني. متفقين؟ اذا كنقولوا ملي كتقرب x ل5 اوتوماتيكمون f de x prend la valeur infini. نو ما فهمتوش مزيان وليدات؟ خليو لي هذا المثال في الجنب، اجي نوضحوا بمثال اخر. اذا وليدات غناخذوا مثال اخر نوضحوا باكثر مساله نهايات. Prends par exemple la fonction y ou bien la fonction f de x est égale à 1 sur x. عندنا هاد الداله هادي. لاحظ معايا مزيان ملي كنتكلم على لاكس ديال لي زابسيس اوتوماتيكمون عندي لي زيكس، لاكس ديال لي زوردوني اوتوماتيكمون عندي لي زيماج اللي هما اف دي اكس. تري بيان. كنسول دماغي اولا كنقول شوف معايا مزيان شكون اللي كنعرف، واش كنعرف اكس ولا اف دي اكس؟ اكيد من البديهيات انني كنعرف لي فالور دو اكس. علاش؟ لانني كنعرف ديجا لو دومين دو ديفينيسيون. الا كتعرف لو دومين راه كتعرف اكس، راه اكس كنقولوا اكس ابارتيان، سادير كتعرف لي فالور دو اكس، يعني كتعرف لي زيكس اللي كتعرفهم مزيان فين اش من فالور غادي ياخذوا اولا فين كيديفلوباو. لاحظ معايا مزيان ها قلنا برون باغ اكزومبل واحد لي زيكس كون اكس تون فيغ لانفيني، يعني اكس الا غدا وكتقرب للانفيني بريسك. هنا ملي كنتكلم هنا راه غادي للانفيني، ملي اكس كتمشي للانفيني هادو لي زيكس ديالي، هاد لي زيكس غاديين حتى للانفيني. كنقول اف دو اكس فين كاينه؟ اف دو اكس شوف معايا مزيان اكس غادا للانفيني، اف دو اكس مالها؟ اف دو اكس قريبه هاد لا فالور شنو هي فالور زيرو. كون اكس تون فيغ لانفيني شو اف دو اكس قريبه ها المنحنى قريب لمحور الافاصيل، بما انه قريب لمحور الافاصيل اوتوماتيكمون كنقولوا انه قريب لزيرو، ما كيقيسش زيرو مي قريب ليه. اذا شنو كنكتبوا؟ كنقولوا كون اكس تون فيغ لانفيني f de x tend vers 0. وكيفاش كنكتبوا واش x prend la valeur 0 f de x واش كتقرب ل 0 اولا كتاخذ لا فالور؟ لا كتقرب ليه. هذيك مساله ابروش ولا مساله كتقرب ولا مساله ديفينير بلي بروش كو 5 كو 0. اشنو كنكتبوا؟ هي لا نوسيون ديال لا ليميت، وكنكتبوا لا ليميت بهذا الشكل يعني ال اي ام لا ليميت quand x tend vers plus l'infini de la fonction f de x اللي هي 1 sur x est égal à 0. كنقولوا la limite quand x tend vers l'infini de la fonction f de x اللي هي 1 sur x est égal à l'infini. دونك اشنو كيوضح لنا هذا الشيء او شنو كيوضح لنا جوج امثله؟ هو انه مساله نهايه مساله توقع، بمعنى ان حنا شكون اللي جوج مسائل اللي كيديفلوباو اكس و اف دي اكس. متفقين؟ شكون اللي كنعرفوا اكس، ولكن اف دي اكس ما كنعرفوهاش فين كتكون، ما كنعرفوش لي فالور ديالها. اشنو كنقولوا الا بغيتي تعرف لا فالور دو اف دي اكس فين كاينه، عطيني اكس فين كاينه، قول لي اكس فين كتقرب، انا نقول لك اف دي اكس فين كتكون. ولكن ما يمكنش لي انني نتوقع اف دي اكس بصفه عامه، يعني بمعنى غير قول لي اكس فين بغيتيها او لا اكس فين كاينه، انا نقول لك اف دي اكس فين غادي تكون. دونك هذه هي لا نوسيون ديال لا ليميت. دون لو كا جينيرال on écrit la limite quand x tend vers a, par exemple, de la fonction f de x est égal à b. C'est-à-dire quand x tend vers, c'est-à-dire que x plus proche que a, alors f de x proche de b. يعني ملي x كتقرب ل a f de x فين كتقرب ل b. واكيد كاينين بزاف ديال التعاريف اللي كتوضح لي مساله نهايات. alors la définition du limite راه كيدخلوا فيها بزاف ديال المسائل اللي هي سكون ابي لي ديستانس لي فالور ابسولو، يعني كيقرب مساله كيقرب راه ما يمكنش نقولوا كيقرب بالمات، سادير كندويو على لي فالور ابسولو لي ديستانس هما اللي كيوضحوا لنا هاد المسائل. ولكن حنا الهدف ديالنا هو نفهموا النوسيون ديال لا ليميت، ومن بعد اننا نشوفوا لي تكنيك اللي غينفعونا بزاف في لي زيكزارسيس. هكا وليدات كنا مع الفيديو الاولاني المتعلق بشرح النهايه، اشنو كنقصدوا بالليميت، لاش كتنفعنا لا ليميت، ومن بعد الفيديوهات ان شاء الله غادي نشوفوا يعني التقنيات حساب النهايات، وغنشوفوا كل تقنيه او كل فيديو ان شاء الله غادي يكون مرتبط بنهايه معينه او تقنيه معينه. هكا وليدات كنكونوا وصلنا لنهايه هذا الفيديو الاولاني، خليكم مع الفيديوهات الاخرين مرتبطين يعني كنتعلموا فيهم كيفاش غنحسبوا النهايات. دونك وليدات وصلنا للنهايه، السلام عليكم ورحمه الله.